اهلا بيكم في فيديو جديد. اتمنى انكم تكونوا بخير. النهارده هعلمكم ازاي تعملوا توك كروشيه بغرزه مميزه جدا وفي نفس الوقت سهله للمبتدئين. بس قبل ما ابدا بالطريقه، لو عجبكم الفيديو اعملوا لايك وشير، ولو انتوا اول مره تشوفوني هتنزلوا تحت الفيديو تضغطوا على كلمه سبسكرايب او اشتراك، وكمان على علامه الجرس الموجوده جنبها علشان يوصل لكم كل جديد. هنحتاج لخيوط قطن اي ماركة بتفضليها. هستعمل هنا خيط سمك رفيع شوية وابرة كروشيه مقاس 3.5. اول حاجة هعمل عقدة البداية، بعد كده هعمل 20 سلسلة. هنقيس السلسلة مع بعض تطلع 10 سنتي. ممكن عدد السلاسل عندك يكون مختلف، بس احنا هنعملها 10 سنتي على حسب سمك الخيط والابرة اللي بتستعمليهم. بعد ما خلصت السلسلة هدخلها في التوكة، واهم حاجة انها ما تكونش ملفوفة، تكون مظبوطة. هدخلها في اول سلسلة كده وهبدأ اشتغل منزلقة. مش هرتفع بسلاسل، هشتغل حلزوني. هلف الخيط على الابرة وهشتغل بالنص عمود. هدخل الابرة هنا في السلسلة كده، بس هخلي الخيط تحت الابرة والفه كده. وهيتفضل عندي 3 حلقات، هلف الخيط على الابرة واطلع من 3 حلقات مع بعض كمان مرة. يبقى انا بلف الخيط على الابرة، وفي السلسلة اللي بعدها على طول هدخل الابرة، هخلي الخيط تحت الابرة، هلف الخيط كده في ال3 حلقات، هطلع منهم مرة واحدة. التوكة لو حابة تعمليها نفس اللون يفضل طبعا، بس في كل الأحوال مش هتبان، فلو مش متاح عندك نفس اللون ممكن تستعملي لون قريب منها. هنشتغل بنفس الطريقة لحد ما نخلص السطر كله. وصلت هنا لنهاية السطر ومش هقفل بمنزلقة، لا احنا هنشتغل زي ما قلت لكم بالطريقة الحلزونية، وكمان هوريكم احنا هنشتغل فين. دلوقتي انا عندي اتكون حلقتين، انا هشتغل هنا في الحلقتين اللي فوق، يعني هشتغل مش في الباك لوب بس، هشتغل في الباك لوب والسلسلة اللي فوقيها، عشان بس نبقى عارفين هنميز فين. احنا المفروض بنشتغل هنا في العادي، لكن احنا دلوقتي هنسيب الجزء ده وهنشتغل في الحلقتين اللي فوق. اتمنى ان يكون الشرح واضح. يبقى دلوقتي دي اخر سلسلة في السطر، هلف الخيط على الابرة وهدخل في الجزء اللي فوق ده تحت الحلقتين اللي فوق، واخلي الخيط تحت الابرة، وبعد كده هسحب الخيط من ال3 حلقات مع بعض. مش هحتاج هنا الماركر لان انا مش محتاجة اعرف السطر اللي انا هعمله هو كام، انا بس محتاجة اشتغل حلزوني لحد ما اخلص التوكة كلها. هشتغل بنفس الطريقة لحد ما اخلص السطر كله. خلصت السطر التاني وهنشتغل بنفس الطريقة، مش هنرتفع بأي سلاسل، وكمان مش مهم نحدد الدور، هنفضل نشتغل بنفس الطريقة لحد ما نوصل لان احنا نغطي التوكة وكمان نعمل فيها مساحة كافية. دلوقتي انا غطيت التوكة كلها وسبت كمان كشكش علشان يكون شكلها احلى. ده شكلها، شايفين شكل الغرزة؟ شكلها جميل جدا. دلوقتي انا بس عايزة اشطبها. هنهي الشغل دلوقتي بسلسلة كده واسحب الخيط، بعد كده هجيب ابرة التنظيف وهبتدي احط الناحيتين قصاد بعض. هشتغل تحت الحلقتين في الناحية اللي بدأت بيها، لكن الناحية اللي فيها الخيط بشتغل تحت الباك لوب بس لحد ما اقفل التوكة كلها.
ده شكل التوكة النهائي. طبعا المقاس هيختلف على حسب التوكة اللي انت استعملتيها في البداية. لو عملتيها توكة كبيرة، استعملتي توكة كبيرة، هيبقى التوكة في النهاية شكلها كبير. لو استعملتي صغيرة هتبقى صغيرة. في نهاية الفيديو اتمنى ان هو يكون عجبكم. لو عجبكم ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب، واستنوني ان شاء الله في فيديو جديد.